قالوا لي عاودينا الوصفة، كل مرة نديرها تتخطف من البنه، ما تلحقش تبرد. وصفه تاع لوبيا ماشطو اللي وليت نديرها كل جمعه من كثرة ما يحبوها، بنينه خفيفة وتجي دايما هايلة. واش راكم؟ باش تكونوا بخير، تكونوا لاباس. اليوم جبت لكم وصفه يحبها الصغير قبل الكبير. جهزوا الخبز وحضروا روحتكم، نخليكم مع الطريقة خطوة بخطوة. كيما شفتوا معايا لوبيا ماشطو، انا هنا كنت فورتها خياتي، درت لها شي في الكحل شوية تاع الملح، ومن بعد ما قصيتها ونقيتها فورتها. دوك تشوفوا معايا يعني مع الاخر، من بعد نحكمها يعني نصوتيها voilà. ومن جهة اخرى انا حكمت عندي قدره تاعي، درت لها شوية تاع الزيت وحكم الدجاج، يعني كنت يعني قيتو شوية في الدجاج كي دارك تحميره خفيفة. ومن بعد هنا حكمت حبه بصل يعني تكون متوسطه شوية، يعني كنت قصيتها انا كنت في ال hachoir، يعني كنت درتها داخل ال hachoir، كنت قطعتها هكا كما راكم تشوفوا هنا رقاق، كيما حبيتوا نتوما قطعوها في ال hachoir ولا كيما حبيتوا نتوما. ومن بعد هنا درت لها حوالي 3 سنات ديال الثوم. ومن بعد بالنسبة les épices، هنا يعني مرقه حمراء ندير لها هنايا فلفل كحل، وعندي هنا فلفل احمر، ونزيد نضيف لها التوابل تاع الشاورما. على بالي تقولوا ما تصدقوش البنات، غير ديروها يزيد لكم يعني الوصفة تاعكم تاع اللوبيا ماشي يمدلو بنه على بنه. واللي ما عندوش يعني معليش، بصح هاد الشاورما البنات كي ديروا التوابل تاع الشاورما تجيكم لوبيا تاع ماشطو تاعكم تجيكم بزاف بزاف بنينه. وكون ضفت لها هنا شوية تاع الملح، ونبقى يعني هكا نحرك كيما راكم تشوفوا هنايا. قلت لكم انا حكمت الزيت يعني في القدرة تاعي، يعني بات ما سخنت لي، حكمت الدجاج تاعي يعني كنت درت ديك التحميره شوية خفيفة، وحبه بصل متوسطه كنت قطعتها في ال hachoir البنات. وبالنسبة les épices درت فلفل الكحل، الفلفل الاحمر، واللي كان تقدروا يعني راس الحانوت. وقلت لكم درت لها يعني التابل اللي يعني نزيد له البنه على بنه، هي تاول تاع الشاورما تجي بزاف بزاف مليحة، والملح طبعا. ومن بعد هنا عندي مغرفه صغيرة ديال يعني طوماطيش تاع الباطا، نخلطهم هكا مليح مليح البنات. يعني نقول لكم ونعاود لكم يعني الوصفة تاعكم يعني باش تجيكم بنين اي حاجة، يعني ما تزربوش يعني الماكلة تاعكم، ديروها على نار قليله وخليوها طيب في عقلها. هذه هي voilà. ومن بعد هنا باش درت الملح كيما راكم تشوفوا هنايا. كيما قلت لكم هاد الوصفة تجي بزاف بزاف مليحة، صدقوني البنات تجي روعه روعه ادمان، جربوها برك وردوا لي بالخبر. هذه هي. ومن بعد هنا واش نزيد نضيف لها، هنا حكمت يعني جوج حبات طوماطيش كنت رابيتهم كيما راكم تشوفوا هنايا. وهنايا انا يعني خلطت كلشي مع بعض، يعني نخلط كلشي مع بعض كيما راكم تشوفوا هنايا، ندخلهم كامل البنات. صدقوني كي ديروا، قلت لكم ونعاود لكم، كي ديروا التابل تاع الشاورما تجيكم لوبيا ماشطو تاعكم تجيكم واحد البنه، جربوها البنات غير جربوها وردوا لي بالخبر. والله انا كل ما نديرها البنات حل ولادي صغار يعني ما يحبوش لوبيا ماشطو، كي نديرها بهذه الطريقة هذه راني درتها انا معكم تجي بنه على بنه. voilà هنايا كيما راكم تشوفوا بعد ما تقلى لي كلش، يعني البصل طوماطيش تاع الباطا كنت درت طوماطيش تاع الحب، تقلى لي كلش كيما شفتوا هنايا. دوك هنا نضيف لها ماء سخون من الفوق voilà كيما راكم تشوفوا، ونخلي يعني الدجاج تاعي يطيب. وهنا بعد ما طاب لي الدجاج، وهنا كنت كانت جمرت لي المرقه تاعي. شوفوا هنا خياتي، هنا لوبيا ماشطو انا قبل ما نديرها في المرقه يعني كانت عملتي راني نسجل وما سجلتش كامل. المهم يعني حكموا المقله تاعكم، ديروا شوية فيها تاع الزيت ولا شوية تاع الزبدة، يعني المتوفر عندكم في الدار. المهم صوتيوها البنات، صوتيوها قبل ما ديروها داخل المرقه تاعكم، تجيكم واحد البنه ما تصدقوش، تجيكم بزاف بزاف هايلة. هاد الطريقة هذه يعني تحكموا تفوروا اللوبيا ماشطو تاعكم، ديروا شوية في الكحل شوية تاع الملح، ومن بعد تحكموها تصوتيوها يعني في المقله تاعكم، تجيكم بنه هبال. يعني البنات غير جربوا هاد الوصفة كيما قلت لكم انا من الاول للاخر، ديروا التابل تاع الشاورما وتبعوا هاد الطريقة، فوروا يعني اللوبيا ماشطو تاعكم، ومن بعد حكموها صوتيوها ديروا المقله شوية تاع الزيت ولا زبدة يعني كيف كيف، وصوتيوها وديروها داخل المريقه ديالكم، تجيكم بزاف بزاف هايلة. voilà هنايا يعني بعد ما درتها واش ندير، دوك نغطي عليها شوية. ومن بعد من جهة اخرى انا واش ندير هنا خيال، زدت لها فلفل دريس، نحي الدجاج تاعي من المرقه يعني كنت طابلي. ومن بعد نحكم المقله ولا ديروا داخل الكوشة يعني كيف كيف، ديروا ديك الحميره كما راكم تشوفوا هنا، حمروه شوية ومن بعد ردوا المرقه ديالكم كما شفتوا معايا. تبعوا الطريقة خطوة بخطوة. كنت انا فورت لوبيا ماشطو، يعني كنت درت لها شوية فلفل كحل شوية تاع الملح، ومن بعد صوتيتها في المقله يعني شوية تاع الزيت ولا الزبدة يعني كيف كيف. والسر الكبير اللي يعني في التابل تاع الشاورما، صدقوني البنات تجي بنه على بنه، خلى الطابع تاع الوصفة مختلف يعني مميز. كل مرة نطيبها صدقوني يعني الدار كامل يطلبوها مني نعاودها، ما تلحقش تبرد وتروح في لحظات. وصفه ناجحة بكل مقاييس، ومقادير تاعها بسيطة كما شفتوها معايا، لكن النتيجة روعه روعه. اذا جربتوها قولوا لي رايكم تحت في التعليقات، وبارطاجيو معايا يعني محبباتكم باش الكل يستفاد. وما تنساوش تشتركوا في القناة وتفعلوا يعني الجرس باش يوصلكم كل جديد. راني نوجد لكم ان شاء الله وصفات اقتصادية بنينه وسهلة تفرح كل دار جزائرية. خليكم معايا الخير القدام وفيديو جديد ان شاء الله يعجبكم اكثر واكثر. سلام.